انا نائب ضابط عسكري، عندي خدمة 35 سنة من 2004. كل ما اسوي معامله، لان انا ساكن بقضاء بيجي سابقا، كل ما اسوي معاملة ويقولون انت يابا ما لك حقوق لان انت صديق الرئيس. زين، الرئيس كل اصدقائه، وزير الداخلية صديق الرئيس، ذاك صديق الرئيس، ليش اني يلزمون المعاملة يشققوها؟ 35 سنه، شبابي كله خلصته بالجيش، وابني وراي لبس بالشرطة وطلع تقاعد وانا ما عندي تقاعد. الله يقبل، وهذا عمري 75 سنه، اشتغل بالعماله. اي والله، 75 سنه، مال 50 اني اشتغل بالعماله، يلا اجيب القوت لعائلتي. بس انا صديق الرئيس، كل الشعب صديق الرئيس. زين، اكو واحد يقدر يقول للرئيس ما اشتغل، ما اداوم؟ يعدمه لو ما يعدمه؟ تمام لو لا؟ بس انا صديق الرئيس، كل الشعب صديق الرئيس. زين، اكو واحد يقدر يقول للرئيس ما اشتغل، ما اداوم؟ يعدمه لو ما يعدمه؟